واعتبر بما مضى من الدنيا ما بقي منها. احنا عبرتنا بالدنيا وبالموت الذي يكون هو عاقبتها هي انتقال من حياة إلى حياة. حدنا بس مقدار هذا التشييع والمقبرة، هاي عادة موجود هالموقف. فحدنا هناك تأخذنا الدمعة نقرأ فاتحة على المرحوم ونشوف الدنيا صغرت في أعيننا، انتهت. والدنيا كلها لو كان لها قيمة يقول جناح بعوضة أو جناح ذبابة ما رحم فيها كافر، بس ما بيها قيمة، بس ذاك الوقت فقط. فمن يرجع بعد ما صعد بسيارته خلص من المقبرة يقول للصاحب اليوم جد الدولار ما صعد ما نزل على تجارته، من باب يقول لك وسعوا في مناكبها. وعنده الجواب من القرآن، حافظ شيء كثير. وسعوا في مناكبها، كان أريد أسعى وأريد أروح أريد أشوف دربي استوى. هو وصل الميت وما قعدوا فاتها بعدهم بالطريق. حج فلان ليش الدولار اليوم؟ هذا الموقف فمزعج، يعني أهل البيت يقولون شو جاكم أنتم؟ وأكثر ذكر الموت وما بعد الموت. كلنا ننسى، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم في مواعظه يذكر يقول: لم يفارقني ذكر الموت حتى بغمضة العين. هي رمشة العين، يعني يرمش الإنسان في الخبر في الثانية كذا رمشة، في الدقيقة كذا رمشة، قيل 70 أو أكثر، هاي بالدقيقة يعني على عدد الدقات. فيقول: لا يفارقني ذكر الموت، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو صاحب الموعظة، وهو الواعظ الأكبر سيد الخلق سلام الله عليه. وأكثر ذكر الموت وما بعد الموت، ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. يعني يتمنى الموت، يقول: الحمد لله آمنت واتبعت الرسول طاعة وتسليم، الحياة صعبة بما فيها حتى في حلالها، إرهاق العيش، إرهاق الحاكم، غير ذلك بالتفصيل. فيتمنى الموت. يقول: يأتي المؤمن يحسد الميت في قبره، جاء يقرأ فاتحة فيقول: هنيئا لك الجنة. مؤمن يقرأ على فاتحة يعني ولا ما ادعي علم 100%، بس يظن أقل من العلم بقليل، هذا الظن بالآخرة والغيب أنه من أهل الخير. فهنيئا لك، أتمنى أن أكون معك، يتمنى الموت. فيقول أمير المؤمنين سلام الله عليه: ولا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. الشرط الوثيق في بعض الأخبار هي الشهادة. فهذا يقول الإمام أحمد سلام الله عليه: اللهم بحق هذا أحمد وأهل بيته الطاهرين ارزقني الشهادة بين يدي. هذا الشرط الوثيق لم يقبل منه الإمام ذلك. قال: أتتركوني وحدي؟ أريدكم لبناء الدولة، دولة العدل الإلهي الكبرى، فتتمنى الموت حتى لو أنت ضامن، والضامن هو محمد وآل محمد صاحب الشفاعة الكبيرة الكبرى. فلا تتمنى الموت إلا بشرط وثيق. يقول سلام الله عليه من كتاب له إلى الحارث الهمداني رحمه الله: وتمسك بحبل القرآن. إذن أكو حبلين، حبل القرآن وحبل العترة، ما أن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا.